اقسم بالله يا زمالك اسيا كلها القاره بحالها مش مستعده اللي بيحصل ده. الزمالك في اول ماتش في البطوله العربيه بيكسب 4. الزمالك 1 2 3 4. بتعرف تعد لحد كام؟ الزمالك بيفاجئنا النهارده وبيكسب 4. اظن ده اللي انت عايز تسمعه، بس انا النهارده جاي اقول لك حاجات كتير هتسمعها، لكن ثانيه واحده انزل يا ابني من الانترو. النهارده عايز الزملكاوي ازاي يبدا اول ماتش ليه في البطوله العربيه، ماتش بيقابل فيه الاتحاد المنستيري، فريق مش قوي، يعني فريق الناس كلها هتطلع تتكلم يقول لك يا الزمالك واربعات وكلام كتير. اركن الناس دي كلها وتعال اسمع مني الخلاصه. النهارده الزمالك بيثبت للدنيا كلها ان محتاج صفقات، لازم صفقات. فين الصفقات؟ الزمالك اقسم بالله عنده مدير فني، عيبه الوحيد انه عمل في لقاء الاهلي بتاع الاربعه تشكيله انتحاريه، اقل ما يقال عنها انها انتحاريه. لكن الراجل ده لو جه من فتره، يعني اقول لك ايه، لو جه من فتره يعني كان في ازاي في صفقات كنا عدينا وكنا روحنا. الراجل ده انت ازاي يا راجل في الاداره مش عايز تجيب الراجل ده صفقات؟ هتطلع تقول لي انا معيش فلوس؟ يا عم امشي، سيبها وامشي. احنا عايزين نستمتع بالراجل ده شويه. اقسم بالله الراجل ده لو معاه سكواد لا يخلي الزمالك في حته ثانيه. يعني افهموا، مش كل مش كل مره الفرصه هتخدمك ويجيك مدير فني كويس. ارجع لخالد جلال والمدربين اللي جم زيك في فتره بعدها الله يخرب بيت اللي في بالي. يا جدعان ابوس ايديكم استغلوا الراجل ده. اهو الراجل ده لو مشي من نادي الزمالك هنبقى في حته ثانيه، هنبقوا ملط، والله هنبقوا ملط. النهارده الزمالك يعني عايز اقول لك الماتش الزمالك ما كانش الفريق المرعب، مش الفريق اللي يقول لك انا هكسب وهعدي وكلام. النهارده ظروف ماتش في لعيبه زي سيف الدين الجزيري اللي انا مش فاهم لحد النهارده هو وضعه ايه. ماتش يعني النهارده عامل جون واسيست، ايه يا عم ده؟ وفي ماتشات تانية مش عارف يستلم الكوره. يعني الارقام ساعات بتظلم لعيبه وتنصف لعيبه. الراجل ده لا الارقام عارفه تنصفه ولا تظلمه. في ماتشات ما بتحتاجوش فيها تلاقيه هو التوب، والماتشات اللي تحتاجوا فيها تلاقيه مش موجود. ما تفهمش ليه يا جماعه. لازم وسوريو يضغط على مجلس الاداره ولاعيبه نادي الزمالك. في اخبار بتطلع تقول لك ان زيزو وابو الفتوح رافضين ان هم يجددوا او هيجيبوا لنفسهم عروض الا لو الزمالك جاب صفقات. حقك اقسم بالله لو الزمالك ما جابش صفقات حقك تمشي، محدش هيلومك. انت لاعب المفروض سوبر، وكل الانديه اللي بتحلم انها تضم زيزو وابو الفتوح. فهم معهمش لعيب هيقعد يعمل ايه؟ يقعد عشان جماهير الاهلي والسوشيال ميديا الاهلاويه تحفل عليهم وهم نفسهم وبيقولوها علنا. يعني هم بيقولوها علنا يا ريت زيزو مفتوح في الزمالك. افهموا بقى يا جماعه، يعني المشكله كلها مش مشكله لعيبه ولا مدير فني، المشكله كلها مشكله اداره يا جدعان. لازم كل ده نداء لكل السوشيال ميديا الزملكاويه، نقفوا ونصدر بيان ونتحدوا، مش كل واحد في جنب. لازم يبقى في قرار لان ذاك يتغير. لكن هتخش السنه الجايه بنفس السكواد ده ونفس اللعيبه دي انت ما عملتش حاجه. مش عايز اتكلم فيه في البطوله العربيه، انا بقالي فتره ما اتكلمتش. عندي يعني عايز اكتئاب من اللي بيحصل في نادي الزمالك ده. لازم نتجمع زي ما قلت لك ويبقى في قرار من السوشيال ميديا الزملكاويه. في ناس المفروض هم اصلا زملكاويه وفي اماكن حساسه زي الكابتن التاريخي اللي كلنا عارفينه اللي مهمته بس مش جديد. والناس الكابتن عالمي اللي كان بيطلع يقول لك انا هحل لك الصفقات قبل البطوله العربيه وهحل لك مشكله القيد قبل البطوله العربيه، وانت عملت اصلا مشكله مع اتحاد الكوره لما قلت له والله جدول لي وكل لما اجي احط صفقات هدفع لك 15 مليون. ما انتش قادر تدفع ال 15 اصلا. انت مش عارف، مش قادر تديرها، سيبها على طول. ما تقدرش تقول لي اصل معيش ما اجيب لك منين. طب ما انت بتقول انا عيالي معاهم وانا معايا وربنا كريم. ما تدفع يابا ادفع يابا، في ايه ما تدفع افهم معاه. لكن لا ازاي؟ مفيش الكلام ده. المشكله بقى كمان عندك في البطوله العربيه دي ان بعض السعوديين، وهجيب لك تعليقاتهم مره يعني الفيديو اللي جاي، وهم بيتكلموا ازاي ان انت عندك لعيبه كويسه في نادي الزمالك، من ضمنهم لعيبه اللي الاهلي حاطط عليهم اللي هو مين؟ نجمنا زيزو، تمام، اللي النهارده بيعدي رقم فاروق جعفر او بيتساوي مع فاروق جعفر الهداف من الهدافين لنادي الزمالك. وعندك ابو الفتوح، تفهمني؟ فانت عندك بعد البطوله العربيه هتلاقي ناس حاطه عينيها على مين؟ على زيزو والفتوح غصب عنك بمزاجك، ما هماش من بعيد. انت لو انت طلعت بعت زيزو ابو الفتوح
اعرف ان انت مسير لخدمه نادي واحد اللي انت بتطلع تشتمه كل فيديو، فانت كده بتمشيها على الطريق المستقيم، تقول له تعالى ايه عايز دول خدهم يلا بالمره بقى يلا يا جدع لهم يا جدع خدهم بقى واشتغل انت بقى وهات بطولات وجماهيرك تفرح بناديك وخلاص. لكن هقولها لك في كل فيديو، بكره نادينا يشوف النور لما يغور. كمل انت بقى. ده كان ملخص اللي حصل النهارده في البطوله العربيه في اول لقاء لنادي الزمالك. ان شاء الله الزمالك يكمل، عنده ماتش مهم مع نادي الشباب السعودي، لو قدر يتعادل فيه ان شاء الله هو في الدور كام؟ في الدور القادم. معلش اسف. قبل ما انهي الحلقه عايز اوجه تحيه للجماهير والالتراس اللي كانت موجوده النهارده في الماتش بتاع الاتحاد المنستيري. ان شاء الله اشوف حلقه جديده، اشوف حلقه جديده. سلام.